les amis gosses, les amours. هاني جيت كنتمنى ان هذيك اللي قالت لي قبيله غيسبير ما تبقاش في لو لايف، حيت انا تسببتي لينا في اننا شربنا 2 كيسان د الماء ودرنا 3 ديال الصوتات ديال لافونتولين. انا قاريه ومثقفه وكنامن بالعين، هادشي اللي طلع لانه انا مسلمه واخا انا متبرجه. ني سي ان ديبا. الا بديت لكم هاد اللعيبات ما نساليش حتى غدا مع الصباح. دوي لينا على لادوليسونس ان جور بوركوا با. انا جيت دابا باش نزيد واحد 2 ولا 3 ديال لي زيسواس افون دالي دورمير كوم سا نكون وفيت بالوعد ديالي، حيت باقي عندي واحد اللعيبات، باقي عندي اون بيتيت سيونس وباقي عندي واحد لو بوتي بيلون جو دوا الفير. طاطا ما كاين الصوت، ما يمكنش حبي ما يكونش الصوت. انتي غتقلبي التليفون ديالك وغتزيدي فيه الصوت ولا غتخرجي وتعاودي تدخلي لللايف. صافي تصالحت معاها ماشي مشكل، قالت لي بون ريتابليسمون ثانك يو ما بيل ميرسي tu es adorable. شنو انا دغيا نتصالح. خليك ليلي سي جو فيان ا باري واش عرفتوا شحال واحد غنشوفكم كاملين، غندير لكم ميتينغ. على ديك الميتينغ مزيان ملي تفكرتوا لي في دو كازابلانكا اون فا فير اون كونفيرونس وغنحترموا فيها ديك 50 شخص، يعني غتكون اون بيتيت كونفيرونس شي ابري ميدي جو نو سي با، ما عرفتش فين امتى اشنو اللي غادي نختار لكم في لو تيم او لا تيماتيك. المهم فاش غيكون داكشي موجود غنديروها لا فان دو موا، غادي نخدم عليها هاد لي 2 جور اللي جايين ان شاء الله وباذن الله. je vais la partager, je vais pas la partager maintenant sur Instagram, je vais juste prendre les numéros de téléphone et par la suite je vais vous contacter pour باش نشوفوا ensemble ce qu'on pourra faire éventuellement. Surtout que moi aussi j'ai envie de vous voir وحق الله. انا بغيت نتلاقاكم باش ما تجروش لي حناكي، حيت تلاقيت مع واحد السيده وانا كبيره وما احترمتنيش وبقات كتجر لي في حناكي، وانا عرفتها حيت انا عزيزه عليها ولاني انا راه كبيره. شو ما يقرص لي شي واحد حناكي البنات، واش احترموا طاطاكم اللي تبقاو تلاقاوها في الزنقه. انا راه تنحبكم ولاني تعاملوا معايا على اساس بنت كبيره. عرفت راسي كنتبرج، ماشي زعما شي حاجه جديده عليا، العالم كيعرفني انا مروشه زعما راه في المعقول اللي كندير عقليه. ما انا في حياتي العاديه عز عليا الطنز، عز عليا الضحك، عز عليا بزاف د الحوايج. المهم دونك بقاو تحترموا طاطا حياتي باش تلاقاوها في الزنقه. انا مزوقه. ما تجروش ليا الحنيكات، خليوها لكم حنيكاتي في الثقه، راهم اصلا غلاضوا ودروا ليا الملامح. عافاكم. صافي نكونوا تفاهمنا دابا. شي نهار نعاود لكم على الطرائف اللي طراو ليا ملي وليت مشهوره. واش نعيق عليكم ونقول لكم انا راه مشهوره. يا ربي ولاني وحق الله. الشهرة يكذب عليكم الكذاب الحالية. الاستفادة الوحيدة اللي عندي من الشهرة هي الحب ديال الناس. وحق الله. Hello Tata Hayat, j'espère que tu vas bien. معك مريم. Alors انا صيفط لك هاد الاوديو غير باش نقول لك que je t'aime énormément. وديرنييرمون جيتي فواحد لا فورماسيون كانوا قالوا لينا شكون هي لا بيرسوناليتي بوبليك اللي كتبغيو بزاف اي جي ديريكتومون بونسي ا توا سون هيزيتاسيون. قلتها ديفون تو الموند، قلت لهم بوتيت ما تكونوش كتعرفوها، ولكن بور موا سي كيلكان زعما كي a marqué ma vie vraiment. Alors انا جيتي mariée, j'ai un enfant, ça ne fait pas très longtemps que j'ai divorcé. J'ai réussi en 2 mois d'avoir mon propre appartement. alhamdoulilah عايشه فيه انا وبنتي بخير وعلى خير. Je travaille. Je vais refaire mon master Inch'Allah parce que pour des raisons personnelles ou avec le mariage et tout ça, j'ai pas pu terminer mes études. Alhamdoulilah, j'ai pu m'en débarrasser من هذيك la relation اللي كنت فيها toxique. Ou d'abord j'essaie petit à petit de refaire ma vie avec mon enfant. بديت كندير سبور، بديت كنقرا، جو بوكين بلوس كافون والحمد لله جافونس فريمون مزيان في حياتي. بغيت غير نصيفط لك هاد الاوديو بور موتيفي لي زوتر وبور موتيفي الناس اللي مساكن كيحسوا هكا عندهم مشكل في حياتهم، اكتئاب، جو سي با باسكو حتى انا دزت من واحد لا بيريود في حياتي كي ايتي ديفيسيل وحاولت انا بوحدي بلا ما يعاوني حتى شي واحد انني نخرج منها. والحمد لله غادا بشويه ما كنبغيش نفكر فيها بزاف باش ما نرجعش للور.
ودابا الحمد لله مزيان احسن من الاول. وبغيت غير نقول لك اللي لايف ديالك كيموتيفيوني بزاف خليك ليلي وتبارك الله عليك. اي جو في دينورم بيزو. الكبيده ديالي انا خليك ليلي شوي فيير دو توا. جو بو با تو دير شحال انا فرحانه بيك والله يسر ليك ويا ربي يكون معاك. سوا فورت سي اون اكسبيريونس كوم اوتر وان شاء الله غتقدري توقفي منها ودوزي لحوايج اخرين. ان بيتي كونساي ما فيها حتى شي، بس انك تفكري فيها وانك فيما تجيلك في بالك تفكري فيها وملي تفكري تمشي جوسكو بو غادي ديري في بالك اي ابري سكي سي باسي اي باسي. علاش انا غادي نوقف راسي ونمنع راسي انه يتفكر واحد التجربه اللي هو تفرجها فيها واللي هو تعلم فيها مجموعه من الامور، راه مني غادي تبراي 100% وغتبقاي ترجعي تشوفي ديك التجربه غتحمدي عليها سيدي ربي علاش عطاها لك وما عطاهاش لواحد اخر، حيت غتلقايها علمتك مجموعه من الامور اللي غتخليك تفادي بزاف ديال الحوايج في المستقبل. ما فيها حتى شي بس اننا نتفكروا شي حاجه خايبه الا طرات لينا، غير باش نقدروا نتفكروها ونكونوا كابابل اننا نتفكروها خصنا نعرفوا شنو هما الاخطاء ديالنا ونعرفوا كيفاش نديروا نتقبلوهم ونسمحوا لراسنا، حيت لو مومون اللي كنتقبلوهم وكنسمحوا لراسنا هنا فين كنتعلموا. الله يرضي عليكم. ما كملتش لونغيسترمون اللي قبل احشومه حيتاش توضر ليا الى جيتي تلقايه انت وستاد لي اوسي نعطي غير واحد النصيحه. راك انت دائما كتقوليها وكتعاوديها ولكن الناس خاصهم يسمعوها حتى من واحد اخرين اللي هما عاشوا في هذيك لا سيتوياسيون. انا ما كننصح حتى شي بنت انها تزوج وهي صغيره ولا انها تزوج وهي باقا ما مسالياش لي زيتود ديالها ولا انها تخرج كاع وتعرف على شي واحد. نو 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 يفو فيدي لا تيت من هذا الشيء كامل. يفو سو كونسونطري سور نو زوبجيكتيف حتى نحققوا الاهداف ديالنا ونشوفوا راسنا فين بغينا ونحققوا داكشي اللي كانوا كيشوفونا والدينا فيه واللي كانوا باغيين نوصلوا ليه. عاد ديك الساعات نشوفوا الزواج نشوفوا هذاك الشيء ما كيهربش. وكيف ما قلتي انت الرجال راه عطاهم الله والعائله راه عطاهم الله وخاصنا نختاروا فريمون مع من نكونوا باش ما نضيعوش حياتنا ونضيعوا مستقبلنا ونسلكوا في الاخر ما دايرين حتى شي حاجه. اش تو في دي غرو بيزو. خليك لي كبيده. ما اوسي جو تو في دو غرو بيزو بور ريبوندر سور واحد لا كيسيون اللي تعاودات بزاف لونغيسترمون اللي فات توضر ليا اي موا جي بلوكي لا في باسكو لا با اريتي دابلي دوكو حتى واخا تصيفط ميساج ما غاديش يطلع لي. كانت كتهضر جو كخوا على شي حد اللي هي معاه وتعرفوا على بعضياتهم ا ديستانس وكاينه شي علاقه غادي نلقاو ان انغيسترمون اللي قريب ليه ونجاوبوا ليها عليه، ولا تشوف شي نمره ديال شي واتساب ديال شي صاحبتها لها كاينه حداها ولا اختها ديري لنا بها ترانسفيري يا با دو سوسي اون بو لو فوار. باش نرجع ونشكر الانسه بور لو تيمونياج ديالها. كنشكرك بزاف من قلبي الخالص على الهضورات الزوينين ديالك. خليك لي تو ان امور. moi je suis fière de toi. force à toi. الله يكمل عليك الله يعوضك خير. خدمي دماغك استفدي من الاخطاء اللي فاتوا. ما تحقديش على الناس وما تحقديش على الحياه وما تخليش تجربه خرجت من حياتك تمنعك من انك تدخلي في تجارب اخرين وتخليك كتحكمي على الناس احكام مسبقه ما فيها حتى شي بس انك تفكري هذيك التجربه وتشوفي ديما الاخطاء اللي درتي وتحطيهم قدام عينيك وديما تحاولي تصلحي من راسك وتردي البال باش ما تعاوديش تطيحي في نفس المشاكل. هكا كنديروا حتى لا نلغى من الجحر مرتين. كنخدموا الدماغ ديالنا كنفكروا كنقبلوا الوضع كنسمحوا لراسنا وكيولي عندنا هذاك ان سوفونير كوم اوتر غير هو سي ان موفي سوفونير ولا سي ان سوفونير اللي كيكون خايب ولكن او فون هو زوين حيت تعلمنا منه مجموعه من الامور. تفهمنا ولا ما تفهمناش؟ ناخذ انغيسترومون اخر. اللي انا مو غادي البنت هادي والله الا الى الناموخ الى الناموخ الى الناموخ الى الناموخ. علي نشوفوا هاد لونغيسترومون هذا. بسم الله. سالو تاتا حياة صافا لاباس عليك؟ فريمون جو سي با واش هاد النمره هادي توجور اوبيراسيونيل باش نصيفطو دي زيسويس ولا حيت ديجا صيفط لك في الانستغرام مي ابارامون ما شفتيش لي ميساج ديالي مي فريمون والله جي بوزوان دو تو. انا معاك بون جو سي با ديجا واش غادا تشوفي هاد الاوديو واش غادا تسمعيه ولا لا مي بون انا قلت توت فاصون نصيفطو مالك فاقده الا الامل جاوبتيني راه جي دو لا شانس. Tu as de la chance, bien sûr que tu as de la chance. J'ai 32. بليتي من على هاد الحزن هذا كامل من الزين غارقين لك الباطويات شي كونتينر هذا وحلك في يا ويلي يا صاحبتي. بردي شويه بردي معانا الا كتسمعيني بردي معانا
بو امبورط شنو غنسمع في هاد لونغوجيسترومون ما كيستحقش ان يكون صوتك طالع ليه الدم وفاقده الامل حتى للدرجه. عندي الزهر قالت لك في الحياه، عندك الزهر في الحياه بحياه ولا بلا حياه؟ واش تيبيله؟ بيان سور كي عندك الزهر في الحياه دو مومون كو باقا كتعرفي توركي على انغيستري وتصيفطي انغيسترومون تقدري مازال تبدلي الحياه تما كامله. الله يهديك بركه من السلبيه. ويلي سعاد j'ai 32 ans خدامة. je suis indépendante. برافو عليك. je suis une femme solide. برافو عليك. في كل شيء، في اي حاجة، خدمة، في لا في كوتيديان مع الناس، كل شيء. je suis une femme vraiment solide. برافو عليك. واللي شافني هادشي اللي كيقول. برافو عليك. مي انا جو مو فوا فيبل في حاجة وحدة. ملي كنكون اون ريلاسيون مع شي واحد، مع ان نوم si on veut dire كنكون فابل. ديجا انا جي فيكو بلوزيور اكسبيريونس اللي كانوا فريمون فاشلين. يمكن تلاقيت انا مع ولاد الحرام، يمكن انا اللي درت شي غلط ولا جو نسي با، ما عرفتش. تينيش ولاد الحرام فريمون انا الناس اللي كيتعاود معايا فريمون لا ميم هيستوار كتعاود معايا. انا دونك هنايا خصك تو دو تو بوزي لي بون كيسيون. سا نبو با ايتر الناس الاخرين. ما يمكنش الاول ولد الحرام، ثاني ولد الحرام، ثالث ولد الحرام، الرابع ولد الحرام. تو با سكو جو فيدير او با؟ وما كنقولوش الناس كيقولوا علينا بلي حنا اقوياء، لا انا كنت غنثيق فيك اكثر كون قلتي لي انت بوحدك متاكده من راسك انك عندك شخصيه قويه. اما واحد اخر يقولها لك ما تجيني انا اصلا اللي وصل واحد انه يقولها لك يعني انت تو لا بور بروفي لي شوز، ما انت ما قوياش لراسك، قويه للناس. ومني كتكوني قويه للناس هي فاش كتجيبها في راسك، حيت ملي كنجيو نحطوك انت مع راسك كتختاري عباد الله، وهنا كيوليو المشاكل. الولد اللي عرفتو فريمون كيكون زوين في الاول، كيكون ولد الناس، كيكون خدام مزيان، كيكون زعما ما عنده حتى شي مشكل ديجا باش يتونجاجا ولا وكلهم كيجيو يعني كيهضروا معقول، ماشي باغيين التفليه ماشي، وكيكونوا لاصقيني فريمون لاصقيني في الاول. باغ لا سويت فاش كنشوف انا هذاك الاهتمام كنشوف السيد مهتم بيا، داير ان ايفور على قبلي، دونك كنقول دونك بوركوا با يقدر يكون، دونك نمشي معاه بنيتي يقدر يكون هذا زعما لا بون بيرسون وبلا ما نظلمو. ملي انايا كندير نيتي وكنبدا نطيق و جو نسي با كوا، كيبدا السيد كيتبدل. ما بال انا جو في تو ريبوندر باسكو انا نقدر نقول لك فهمتك واحد شويه، وانا مازال غنسمعك. وعلاش غنوقف نجاوبك؟ حيت كاينين بزاف ديال العائلات كيعيشوا نفس المشكل. لا بروف سي كو النص ديال مي كليون سي لو بروبليم اللي عندي معاهم اكطويلمون. ما عرفتش علاش في الاول كتكونوا طالعين ملي هو كيبدا يدير دي زيفور باش يوصل لعندك انت كتهبطي، ما كتعلميش بدون موجب شرع، بلا ما تعلمي، بلا ما تصيفطي ليه ميساج قولي راني هابطه. سي نورمال، بنادم ملي كتهبطي انت هو اصلا فيه الجهد اللي مازال يطلع، كيزيد يطلع عليك كياكلك. وما كايناش في الاول كيكونوا لاصقين فيا. في الاول انت كتكوني خايفه، سي لا بير اللي ما كتخليكش تلونساي في العلاقه، حيت tu n'es pas sûr de toi, tu n'es pas sûr de ce que tu veux, tu n'es pas sûr de ce que tu donnes. ما متاكداش من راسك، ما متاكداش من اشنو كتعطي، وما متاكداش من اشنو باغا. الا ما كنتيش متاكده من هاد ثلاثه د الحوايج سي نورمال كتكوني خايفه في الاول. لا بيرسون كدير لي مان اي لي بيي بور تو راسوري، بور تو دير با ما كاينش مشكل، غير اجي وهادي وما تخافيش وهادي. فاش كتجي المشكله كيطلبك بنادم على البيض، راه كنقولها لهم ديما، كتعطيه البيض والزيت وكتزيديه فاني وهادشي. الا ما خلطتيش كيكه وعطيتيها ليه، طلبتك على البيض عطيني البيض. حتى واحد ما قال لك ملي يعجبك بنادم وتحسي به بدا كيعجبك تبداي تعطيه اكثر من داكشي اللي كنطلبوا منك. ما تفهميش العطاء هو ما عطيتوش الفلوس، لا حتى الحب والاهتمام الزائد راه عطاء زائد عن حده. ما يمكنش نكون في ان ديبي دو ريلاسيون بدا نقول لواحد فينا كنت خلعت عليك وحنا باقيين يلا دوزنا واحد 2 سيمين انصومبل، واه وصلتي لدرجه انت ما كتنعسيش وكتخلعي عليا وانا يلا تلاقيتك. تو ماتش بزاف. يقدر الانسان يكون كاع باغي يكون معايا ولكن دي كومبورتمون كوم سا كيقولوا البنادم تيان سيت بيرسون فا ميتوفي بار لا سويت. شوف كومون سا كومونس. الناس كلهم ما كيفكروش بنفس الطريقه، ولا كتعاود يعني المشكل فيا. هذيك الثقه اللي قلت لكم خصني نخدمها في راسي، وانا ما خدماش على راسي، ما كنتيقش في راسي.
انا خايفه بنادم اللي يمشي ويخليني، وراه بنادم كي داكشي ملاش خفت هو اللي كيدير، راه بنادم كيدير داكشي انا اللي كنفكر فيه في دماغي، راه ما عندكش داكشي اللي عندك في دماغك عليا، سي لو غوفلي ديال اللي عندك شي اللي عندي في دماغي على راسي، راه انا اللي كنوريك راسي، راه لما هضرت ما غتعرفنيش. دونك نحاول نخدم على راسي باش منين نهضر لك على راسي تشوفني في شي شكل، ماشي نكون كنبان لك راني ساكته راني ما عرفت كاع كي دايره، غير كنهضر كنبان لك وحده ما عندي ما يدار، كنقلب فيما نبغي تلصق. البنات نحيدوا لي كومونتير شويه، جاو الدراري صغار. ام سوري. بون نوي لي زانفون، كملوا مع الناس اللي باقلو. وسودانما حتى كيمشي ما كيبقى يجاوب في التليفون، ما كيبقى يهضر، ما حتى شي حاجه، ولا ميم شوز كتعاود معايا اشاك فوا. اي بيان ايفيدامون الحبيبه ديالي، انت فاش كيغبر هنا فاش كيتجيك ديك لا كريز الصعيبه ديال ليغو و tu commences à envoyer des messages et tu commences à appeler à gauche et à droite et tu commences à faire tes crises. Elle est là, j'étais avec toi، بديت كنعطيك الحب والحنان، تنازلت وبغيت نعطيك من وقتي، مشيتي في حالك، الله يعاونك. tu es le seul perdant. ملي كنكون عارفه راسي وعارفه شنو كنعطيو النامور، ما كيبقاش فيا الحال. سي فري كو اوني دي زيتر هومان، هكا خلقنا سيدي ربي، عندنا الاحاسيس وتيبقى فينا الحال ومجموعه من الامور، مي هادشي ما كيعطيليناش الحق اننا نوقفوا الحياه ديالنا حيت واحد اخر مشى ونلوموا على راسنا. امتى كنلوموا على راسنا؟ ملي ما كنكونوش كنعرفوا راسنا وما كنعرفوش راسنا شنو بغينا وشنو كنعطيو حنا. تفهمنا ولا ما تفهمناش؟ فريمون لا ميم شوز، ميم هيستوار كتعاود. حتى فريمون وليت صافي كنقول صافي ما بقاش نهضر مع حتى شي واحد، صافي جاريتو صافي ونعيش لراسي بوحدي. لا ماشي تعيشي لراسك. شوف tu arrêtes tout pour le moment. الحياه ديالك العاطفيه خليها اون ستاند باي، لانه actuellement tu ne peux pas prendre de décision في الحياه العاطفيه ديالك. tu ne peux pas éventuellement être avec une personne، tu es une personne blessée، tu es une personne épuisée plus ou moins parce que عطيتي اكثر من داكشي اللي خديتي في الحياه. في الحب كيخصك تجلسي تسرحي، كيخصك تاخدي فرصه تسرحي. عطي واحد الابيل في الواتساب بولحيه، والله يا بولحيه وما مشيتي تنعس، يا تنصيفط لك واحد لانغوجيسترومون غنغرق لك فيه الحياه ديالك. واش ما حشمتيش يا بولحيه كتعيط ليا في الواتساب مع 11 د الليل؟ واش الا عيطت لك في الواتساب وجافتك المدام وبيتها تماك اليوم في الطواليت ما خفتينيش نديرها؟ الله يقل حياك. نرجع نجاوب البنيه، خدي وقتك. احسن حاجه غديريها في حياتك دابا هو تاخدي استراحه، وهاد الاستراحه غتاخديها لراسك. هي ماشي استراحه، هي فتره ديال النقاهه غتعرفي فيها على راسك. اي ابارتيغ دو دومان تو تو ريفي تشوفي شنو هما الحوايج اللي كيعجبوك واللي ما كيعجبوكش في راسك، وتشوفي شي ناس كيعجبوك تانسبيري منهم، وديري المستقبل ديالك وتحطي اهداف بوغ 3 موا بوغ 2 موا بوغ 1 موا بوغ 6 موا، شي حاجه اللي غتعطيك ان سونس للحياه ديالك. وعرفي راسك اشنو بغيتي في الحياه، كيفاش كتشوفي هذا الشخص مع من بغيتي تكوني، ماشي هو شكلا، اش كتسناي منه، اش بغيتي يدير ليك. وشوفي داكشي اللي بغيتي يدير لك واش ما عندوش واجبات. دوك الواجبات اللي بانوا ليك كتعرفيهم وكتعرفي كيفاش كتخدمي عليهم باش تاخدي من عنده داكشي اللي خاصك. راه الحياه راه خصنا ضروري نديروا ليها دو بيتي كالكول، ما غنكالكوليوش بزاف ولكن غنديروا شويه ديال لي كالكول باش او موان تكون عندنا اون فيزيبيليتي ويكون عندنا ان مينيموم دو كونترول على لي سيتوياسيون اللي حنا كنعيشوهم. عباد الله خدي وقت باش تعرفي على راسك. tu es une belle femme، tu es indépendante، كتخدمي على راسك تبارك الله وصل عند بيت. انكور جون، عمرك 32 عام، يلاه بديتي كتختاري وديري عقلك، ديها في الخدمه ديالك وديها في قرايتك. وي علاش لا؟ اوجوردي ديري لك شي فورماسيون تقدري تلاقي بالزوج المستقبلي ديالك في ديك الفورماسيون، ناس في المستوى. وما تكونيش انسانه خايفه من انك تخسري الناس، باش ما تخافيش انك تخسري الناس، وباش ما ديريش لي باغيير من الاول تلقاي راسك مزعوطه في شي حاجه فقط حيت اهتمت بك وعطاتك شويه الوقت. خدمي على راسك، شوفي شنو هما الحوايج اللي ما كيعجبوكش في الشكل ديالك،
شنو هما الحوايج اللي ما كيعجبوكش في المضمون ديالك، شنو هما الحوايج اللي ما كيعجبوكش في المظهر ديالك، في الطريقه ديالك ديال الهضره، خدمي عليهم. دابا راه كاين هاد لو موند دو لانفلونس، ندخل سور انستغرام نختار اسيدي واحد 3 د العيالات ولا 2 عيالات وراجل ولا الله اعلم. انا دي انفلونسور غير دي انفلونسوز غير ما يكونوا دو كاليتي، الله يرضي عليكم، ناس عندهم ما يقولوا، نشوفهم ونتاسبيرا من هذا ومن الاخر ومن هذا، ونخرج انا شخصيه جديده ديالي، ونبغي راسي ونعطي الحب والاحترام لراسي باش يعطيو ليا الاخرون. الا انا كيبان ليا بلي ما كنستحقش الحب والاحترام ولي زيفور اللي كيديروا الناس على ودي، راه ما كيبقاوش يديروهم، راه كيمشيو في حالتهم. ملي كنبغي نعطي دي ريكومبونس على لي زيفور ما كنخليكش حتى دير كاع التمارين، امني كدير تمرين بتمرين وانا كنعطيك باش نموتيفيك، حيت الا درتي التمرين الاول ونجحتي فيه وما موتيفيتكش الثاني. شوفوا الدراري الصغار فاش كنا صغار، فاش كنتو نتوما نيت كبار صغار، كانوا كيرسموا يطبعوا لكم دجاجه، يطبعوا لكم طبسيل، يطبعوا لكم سطل، زعما باش يقولوا لك راك واعر في التمرين حيت خرجتيه مزيان. لي ريكومبونس سي تري امبورطون في الحياه. الا كان شي واحد تيدير دي زيفور على ودنا، مره نعطيوه دي ريكومبونس باش هذاك الانسان يبقى ديما كيدير دوك لي زيفور، سواء كانت مراه او لا كان راجل تو سامبلومون. في الحاله ديالك راني قلت لك الكبيده ديالي شنو خصك ديري. نكملوا لونجسترومون ديالها حيت الي تريست. و ديرنييرمون صافي دابا شي 9 موا كنهضر مع واحد الولد هو الي اون فرانس ودارهم هنا في كازا ايتو. مهم في هاد لا دوري هادي جا 2 فوا باردون. مهم المره الاولى فاش كان جا كنا يلا كنتعارفوا، لا بروميير فوا اللي كنتشاوفوا اكسيتيرا. صافي كملنا، مشى رجع لفرنسا ايتو، بقينا اون كونتاكت، كنهضروا ديما، كيسول فيا فريمون مهتم بيا، مهتم بلي ديتاي ديالي. البنات عافاكم، هادي نصيحه من وزاره الصحه ماشي ديال تاتا حياه، هاد النصيحه ديال الحياه وكنهضر معكم زعما بنت الوقت. عافاكم العلاقات ديالكم لا نتوما كرجاله ولا نتوما كعيالات، الحاجه اللي ولات كتخرج عليهم سي لي تليفون. نقصوا من الهضره في التليفون، ما كاين حتى شي معنى في انني نبقى نهضر انا وياك ماتان ميدي سوار، ماتان سوار سا باس، وماشي تنهضروا غير ان بيتي ميساج بركه علينا. الله يعطيكم الستر، شويه ديال الثقاله وعمروا وقتكم بامور اخرى. راه الا كان الوقت ديالك عامر بامور اخرى راه صعيبه عليك لا ديسيبسيون، صعيبه عليك لا ديبرسيون، صعيبه عليك مجموعه من الامور، حيت الحياه ديالك كتكون دايره على مجموعه ديال الاشياء اللي كتعطيك السعاده كرجل او لا كمراه. الا جبتي واحد ودرتي هو لو سونتر دو تافي وخليتي هو السعاده، المصدر ديال السعاده والمصدر ديال الحزن والمصدر ديال ما عرفتش شنو هو، راه الحياه اصلا فيها الافات، فيها الموت، يقدر يقجلف ويمشي للقبر. وشوف انت ديك الساعه اش بغيت دير بلاصتو، دير النخله. تنبغيك تنحبك عزيز عليا، تو كونت بور موا تو سكو تو فو، مي خاص تكون عندي الحياه ديالي كرجل اولا كمراه. فاش كنتزوجوا راه كنتزوجوا كنوليو ان كوبل، جوج ديال الكيانات. ما كيعنيش اننا ما كتبقاش عندنا حياه، راه كل واحد تيدخل طواليت بوحدو، كل واحد داك الكتاب ديالو راه باقي محسوب عليه بوحدو، فيه الحسنات ديالو والسيئات ديالو. واش تفهمنا ولا ما تفهمناش؟ الله يعطيكم السر، بركه عليكم من هاد التلصاق بزاف هو اللي كيدير لكم المشاكل في الحياه. كثرت الهضره في التليفون، كتكثري الهضره في التليفون، كتبداي كتزعطي شي زعطه ما كايناش، كتبداي كتزعطي شي زعطه ما كايناش، كتولي فراعه منك ما كاينش، كتبداي المشاكل، كتبداو تفرتيك الجوقه. وحتى لا بقيتو اونصومبل ما كيكونش الاحترام، حيت كتكونوا شحال هادي قليتوا الاحترام على بعضياتكم على لي فيتوريتي. نهار كيكون عندكم مشكل كبير هزوا نتوما المقالي ولا ضربوا بالبوطات ولا لوحه من الشرجم. انا تنقول لكم هاد الكلمات باش تعقلوا على الهضره، راني تنضحككم باش تعقلوا على الهضره، انا مزاوقه. اون بارطاج تو كلشي خايب وزوين اون لو بارطاج. كنهضر معاه، كنهضروا يعني يقول لي شاك جوغ، كنهضروا ابل فيديو كيكون في الدار، يعني عارفه لي ديتاي عليه. ما بيل عندك بزاف ما يتقال في هادشي. كان اون بارطاج تو، اوني با سونسي تو بارطاجي لا مع الراجل لا مع امي لا مع با. فين هي الانتيميتي عندك؟ فين هي انت؟ فين هو البلاصه ديالك؟ شي علاش العلاقات ديالك فيهم المشاكل؟ انت كتعترفيها بوحدك، ما كتخليش الحيز ديالك ديال الانتيميتي، كتحطي راسك في الطبق لعباد الله، كتمقتي عباد الله فيك اترافير سو كو تو لو راكونت، باسكو ليتر هومان هكا خلقو سيدي ربي ديما اي شيرش اس فيكتيميزي. الا جوج مضاربين شديناهم قاولناهم، هذا كتسمعيه كتقول هذا ولد الحرام، كتمشي عند هذا كتعرف ولد الحرام، ما كتعرفيش شكون فيهم اللي غلط. سي لا ناتور هيومان،
كل واحد فينا كيشوف المشكل من المنظور ديالو. علاش انا بغيت نمشي نحط راسي في الطبق ونقول لك انا اش كندير واش ما كنديرش؟ الحاجه اللي عندك بها علاقه مرحبا غنقولها لك، الحاجه اللي بعيده عليك كل البعد علاش بغيت نعاودها لك، شي حاجه ما حضرتيش ليها جبت نعاودها لك. جدي اشنو كان كيلبس تقاشر زرقين ولا خضرين، انت علاش بغيت تعرف جدي اش كان كيلبس؟ علاش؟ شنو هي المناسبه؟ وكوك اون بارطاجتو وفرحانه بتقوليها، فرحانه اختي، فرحانه نزغرت ليك. عرفته هو اللي ديتاي عليا اكسيتيرا. وهاد لو موا هذا جا في لا فان ديال لو موا د سبتمبر، هو اكطويلمون الي ا كازابلانكا. كنتلاقاو دونك هاد من ديك لا بيريود ملي جا تلاقينا دابا شي 5 فوا اللي تلاقينا. واشاك فوا ملي كيبغي يجي عندي كيجي اون روتار. ما عرفتش انا هاد الشيء سام في مال كيجيني بحال السيد. انا tu m'as fait rire. Il est déjà en retard عنده un entretien. ما عندوش un entretien، جايين pour kiffer pour vivre باش تخراو بالضحك. et vous êtes ensemble soi-disant vous partagez tout. علاش انت غتوقفي tu vas te créer un problème là où il y a pas de problème؟ راه ماشي هذا هو المشكل، المشكل في on partage tout. هذا راه عادي بيس ça passe. اختي كاينين لومبوطياج، كان خارج تودرات ليه تقشيره، ما لقاش الشارجور، تودر ليه سيرو الطوموبيل، طاح زلق في الدروس، خرات امو يجيب ليها الخميره. يا ويلي اون غوطار اونتروتيان هو غيدوزو. شدي فمك ما تبقايش تعاودي الحياه ديالك لعباد الله. سدي دلقوشك، سدي فمك ودخلي سوق راسك وديها في حياتك، وبقاي تعطي البنادم داكشي اللي خصو يعرف باش تكوني ميستيريوز، باش تعطينا انفي اننا نبقاو معك. ما تجيش وتحطي لنا حياتك كلها في الطبق باش دغيا حنا طالعين لنا في راسنا ونقولوا او لا لا فرعه ما عندنا ما نديرو بها. وانتي اون فوا تو كومونس ا راكونتي لي جون راك واحد لو سونتي ما نسيت على واحد الهرمون كيطلع لينا ملي كنبداو كنعاودوا على حياتنا، كنحسوا بواحد السعاده من نوع اخر. ديما كيعجبنا نكونوا مع دوك الناس. شكون هي المراه اللي كضرب الراجل في جيبها؟ وسمحوا لي الرجاله غنعطيهم هذه المعلومه، هي المراه اللي كتعرف تصنت، هي المراه اللي كتخلي الراجل يرجع معها الطفوله ديالو كيفاش كان فاش كان صغير، وهي راه ما كتعطيش. ها ماشي نقيس نانو، معلومه وحده مفيده ما كيديهاش. حلوا ودنيكم، كونوا حادقات، انا مزوقه فيكم. هادشي راه ماشي نصائح تاع الحياه، هادي راه حياه اللي كتاخذ عليها لو كونترول مره مره. اما تاع الحياه ما كتشريش صداع بين الرجال والعيالات. بنت الناس هذيك المراه. بحال كتجي المجيه عندي ثقيله، بحال ما عرفتش اشنو جو نسي با. اشاك فوا روتار مينيموم بعدا واحد الساعه ديال الروتار. انا اللي دريه وفريمون تيلمون موحشاه باغا نشوفو، دونك كنحاول اني ما نتعطلش باش نستافدوا من كاع الوقت اللي عندنا انا وياه. يعني فيك هو كان باغي يجي وموحشني وكيقول لي باغي نشوفك وجي اد دو فوار وبزاف د الحاجات. اي موا لا ميم شوز. ملي جا كنشوف السيد بحال مبدل وبلا بحال مشغول، توت ساشون انه عنده ان بروجي دابا كيدير فيه ديجا، عنده باديه مع خوه واحد المحل كيصايبوا فيه هكا كيبيعوا لي موطو اكسيتيرا، وكيزيدوا كيكبروا فيه. دونك هادشي خدامين عليه هما دابا. انا جو سي اللي اوكوبي بهذا الشيء، مي الحياه ديالنا راه ما فيهاش غير خدمه، سيرك خدمه. لا بلاتي الغزاله، بلاتي tu n'as pas le droit الجمله اللي كتقولي لي بالنسبه لحياتك. وي شوي داكور افيك توا، tu as le droit انك تقولي ما بغيتش غير تكون عندي الخدمه في الحياه، جو فو افوار الخدمه اي جو فو افوار شي حاجه اخرى اكوتي د الخدمه. كوم هو كراجل يقدر يشوف الخدمه هي نيميرو 1 في حياته، باسكو سي سا سكي ريبريزونت بلوز او موا لا سيكوريتي كو tu vas vivre نيت نتيا افيك لوي. الانسان فاش كيكون عنده شي حاجه مرونه في دماغه نورمالمون سي لو مومون بور مونطري سون سوتيان. يعني بنادم يقول لبنادم سير الله يسر ليك، ما يفرعليش راسو، يقول ليه الله يكمل عليك، لا لقى باش يعاونوه هو هذاك، ما لقاش باش يعاونوها بسكيت وبتقار. هي ناري يا ويلي. ما يمكنش نقول شي واحد ما تخدمش، ما تعطيش الخدمه وقتها وجي جلس معايا انا. الا اش غناكلوا من بعد؟ الجلسه اللي جالس معاك تقطعي ليه صباعاتك، تدفري ليه في البراد ديالتي. ما يمكنش. الحب لا يؤكل المعده، اصلا الحب كلمه غير ملموسه، ما كتباعش، ما كتشراش، ما كنقيسوهاش، وما كيتحكمش عليها غير بحاجه وحده، كيتحكم عليها بمجموعه ديال المعاني اخرين. كونوا شويه واقعيين يا ويلي.
راها واخده واحد لا بارتي كبيره من حياتنا، راه تري امبورطونط. ولكن راه كاينين حوايج اخرى، كاينه لا في بريفي. وانا قلت ليه هادشي فاش ما عجبنيش الحال، قلتها ليه، تلاقينا وقلت ليها اشنو كاين. حيت انا جي باسي اون جورني ميرديك، غير شي 4 جور دابا. صباح الصباح ما كيجاوبنيش، كنعيط طوط لا جورني ما كيجاوبنيش. من الصباح ملي فقت ما كيجاوبش، في لي دو تليفون ما كيجاوبنيش. صاحبتي خصك تخدمي على راسك. Tu es obligé de faire un travail sur toi-même. Moi je te conseille de faire une thérapie مع شي كوتش، مع لي بسيكولوج، ولا توما طالقين هاد اللعيبه ديال الكوتشين، عندهم بدي طاريف تري انتريسون. بغيتي تجي عندي مرحبا بك، يا با دو سوسي. راه l'adresse mail sur le profil. Tu ne peux pas vivre continuer à vivre comme ça. tu ما عندكش ثقه في راسك تماما، وفي راسك هذا. الا جينا نقلبوا او فون ديال لو فون، انت راه غادي راه ممكن يقدر يكون ما عاجبكش، ممكن تقدري تكوني انت ويا ما فاهمين حتى في شي حاجه. لا بروميير دي شوز اللي ما كتفاهموش فيها هو كيشوف الخدمه كوم بريوريتي، انت كتشوفيها كوم كيلكو شوز دو كومبليمونتير، الوغ كو سا نا ريان افوار. يعني خاصك انت شي راجل اللي كيشوف حتى هو الخدمه بنفس الطريقه اللي كتشوفيها انت. الا كان واحد وسط الخدمه كيلقى وقت باش يجي يعطيه لك ويشوفك وانت تو ني با ساتيسفيت، يعني خاصك ليفل واحد اخر، ما خاصكش هذاك الليفل. بالنسبه لبنت واحده اخرى يقدر يكون بان لها داك الشيء عادي. فهاد الوقت هذا الولد كيدير المستقبل ديالو، تو نا با لو دوا تكوني هكا في الراعه. ماشي حيتاش خرجتي من تجارب اللي كانوا فيهم ناس داروا اغلاط غتاخدي دوك الاغلاط وتحكمي بهم على هذا. وماشي ديما ملي كنبغيو نقولوا الهضره اللي هازينا في اتجاه شي حد كنجيبوه كنقولوا ليه شوف ولد الناس انا اليوم بكيت وتفرقعت لا، بالاداب بالمهل كيتكلبوا دنجال بشويه. كنختار الوقت ديال الموضوع وكندير له مقدمه وعرض وخاتمه، حيت انا جو نو سوي با بغيت نتفارق معاه. انا بغيتو غير يتعلم الدرس. نهار نكون انا باغا نتفارق معاه جيبي معاك نتيا عصا ابطي به شغلك هذاك، حياتك هذه، قولي لي بالطريقه اللي عجباتك. ملي ديك يخ منو عيني فيه انت كتجيبيها في راسك بوحدك، انت اللي تداب دي ديبرسيون، انت اللي كتقيلي كتبكي، انت اللي كتبداي تتصيفطي لي زيسويس. دونك الا انت ما مستعداش لهذا الشيء كامل وما بغيتيش تدخلي في هذا الشيء كامل، عرفي كيفاش توصلي الفكره. اختاري وقتك. اليوم تعطلتي غدا تعطلتي ماشي مشكل، لا سمين بروشين وحنا كناكلو حنا تنهضروا، نختار لها وقتها ونعرف كيفاش نوصلها. علاش؟ لانه انت ماشي تعطلتي مشيتي كتشري الكبال، تعطلتي حيت كنتي خدام. سي تو بلي شيري لا بروشين فوا الا كنتي خدام ولا شي حاجه ما تبقاش تقولها لي نجي نجلس بوحدي تبقاو كيتبسلوا عليا الرجاله. ما نقولكش والله العظيم، واحد غادي يجي واحد جاي عليا واخا انا ما حاش عليا حتى واحد، ما غنقولها ليه حيت ما يمكنش نقول ليه تبسلوا عليا الرجاله وقول لي وي برافو عليهم. تبسلوا عليا الرجاله، هادشي اللي طرا. دونك قول لي المره الجايه معاش بغيتي انت تكون هنايا باش انا نجي من موراك. انا ما كيعجبنيش تبسلوا عليا الرجاله وانا كنتسنى، كيبقى فيا الحال. ما يمكنش يدور فيا السيد ولا يتخاصم معايا، غيبدا يجي ليا في الوقت اللي بغيت انا، حيت سي ان ديبي دو ريلاسيون. ما يمكنش هو يدخل لدماغي ويعرف انا شنو بغيت وشنو ما بغيتش. بلا مهل كيتكلبوا دنجال. J'espère que vous avez compris ce que je veux dire. هي حتى ل5 د العشيه خديت النمره ديال المحل اللي دايرين من لاباج فيسبوك وعيطت ليهم وسولت الولد اللي خدام معاهم هو قلت لي واش كاين فاروق، واش واقع ليه شي حاجه. قلت لي انا خفت غير كون تشفر ليه التليفون ديالو ولا واقع ليه شي حاجه. هادشي علاش قلت ها انت شوفي الكبيده، شوف شي اخ منو عيني فيه. دابا عرفتيهم علاش كيخلوك ولا ما عرفتيهمش علاش كيخلوك؟ واش دابا انا واحد كيجيني معطل، فاش قلت له علاش كتجيني معطل دار فيا ما بقاش كيجاوبني، عوض انا ما نجمع راسي ونديها في راسي ونتقال شي شويه نعطي قيمه لراسي، مشيت كنقلب على النمره د المحل معيطالو في المحل. هو كدري غيدخل غيقولوا لي صاحبتك عيطات لك قالت لك خافت عليك كما تليفونك طافي. عرفتي العلاقه اللي عنده مع خوه، عرفتي العلاقه اللي عنده مع الناس اللي في المحل، ممكن يتفرقع عليك ويسمعك ما لا يرضيك. علاش انت غتمشي تقلبي على المشكل؟ غتجلسي الله تعيط لك وهاد الهضره اللي قلتي لهداك خونا غتعرفي كيفاش تجمعيها وغتقولها ليه هو، ويا اما غتصيفطيه في حالو يا اما غيشد معاك الطريق. هي ناري يا اما غتحدي ليه السرعه. يا ويلي الشعيبيه، يا ويلي ما تبقاوش عيطوا في التليفونات. ديزولي بور لو ديرونجمون، مي هادشي علاش انا كنسول. قال لي نو راه ما كاين والو، غير هو خرج وخلى تليفونه كيتشارج هنايا.
في المحل. قلت لي صافي سا مارش ميرسي بوكو، قطعت. من موراها بشي 15 مينوت هو يعيط ليا. هو انا هذاك النهار جي ريان كومبري وما عجبنيش الحال، وحسيت براسي انه غادي يخليني يدير كيف ما داروا هذوك اللي قبل منه، بحال ولات عندي اون مان. واش رديتوا البال الكلمات اللي كتستعمل البنات اون فوا تبداو كتستعملوا هاد الكلمات؟ خفت انه يخليني، خفت انها ما تبقاش تهضر معايا، خفت انها تمشي وتخليني. هاد الجمله هادي قسما بالله واحد الجمله ملي تبداو تتقولوها وبقيتو كتقولوها عرفوكم راه غادي عرفوا راسكم راه غاديين في الخسرانه حمادي. هاد الجمله اون فوا تجيكم في بالكم مع عباد الله تتهزوا حوايجكم وتتمشيو في حالكم وكتسدوا على راسكم باش تخدموا على راسكم. علاش خفت انه يمشي؟ شنو هما الحوايج اللي كنشوف في راسي هاد السيد انا ما عاجبينوش فيا وكاينين عند ناس اخرين هو غير قابل عليا؟ اشنا هي الحاجه اللي ناقصاني؟ وكنجلس وتنكتبهم. هادشي هذا شحال د الوقت غيخصني باش نبدلو؟ اشنو عندي موجود نقدر نبدلو؟ شنو هو اللي خصني نقلب عليه؟ فين غادي نلقى باش نعاون راسي؟ وكندير ديدلايني وكنحط في لي ميثود. هنا كنكون لاله ومولاتي، والمره الجايه فاش كندخل في علاقه ما كنكونش دون لو جوجمون وعارفه بلي ما فيها حتى شي حاجه اللي ما كتعجبنيش في راسي اولا مديرونجياني في راسي. وتنقول لكم كاملات باللي كلكم زوينات وكلكم فنات وكلكم شخصياتكم زوينين وكل وحده فيكم مختلفه وسبيسيال بداكشي اللي عطاها الله سبحانه وتعالى. ما تخليوش شي واحد يزعزع لكم الثقه ديالكم في راسكم. بيان سور النظافه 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 وشويه ديال الترتيب بيان ايفيدامون. راه كلشي ولا رخيص، راه ما كايناش شي حاجه غاليه. بنادم يتهلا في راسو، ملي كيكون بنادم كيتهلا في راسو كيكون زوين، ما كيحتاج حتى شي حاجه باش يكون زوين، ما كيحتاجش يشبه لشي حد. داكوغ دونك المظهر هو الاول حنا طرونشينا فيه. شعري بغيتو طويل نمشي نشري لمو لي زيكستونسيون، شعري بغيتو قصير غنقطعو، بغيت ندير المكياج غنديرو، حتى واحد ما سوقو فيا. ما بغيتش ندير المكياج ما غنديرش المكياج. انا كيفاش كنشوف راسي زوينه وانا كيفاش كتكون عندي الثقه ديالي في راسي. انا كنحس براسي ناقصه حيت ما كنعرفش نهضر بهاد اللغه. انا غنهبط لي فيديو من يوتيوب في تليفوني ولا في البيسي ديالي وغنقرا ديما ديك اللغه من الاول ديالها من ا بي سي دي جي اي داكشي كله غنمشي نتعلم ليه كسوا لونغلي الاسبانيونيه الفرنسي اللي بغيت. انا ما عندي مشكل، ما عنديش ان ديبلوم. غندخل سور انترنت وغنقلب على لي فورماسيون سيرتيفيي وغنقلب على لي كونكور اللي تيكونوا في لي فاك وغنقلب على المدارس اللي كيدخلوا بارسيال وغنقلب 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 وغنشوف راسي منين نقدر نديفلوبي راسي باش ما عمرني ما نخاف شي واحد يمشي ويخليني. حيت اللي غيمشي ويخليني يسخا لو سول بيردون، غيكون هو الخاسر الوحيد. ما يمكنش يكون شي خاسر اخر معاه. كنقولوا ليه ديك الساعه اش خلاتها الاستاذه ديالنا الماء والشطابه تلقاه البحر. تفهموا ولا ما تفهمناش؟ خاصني نكون كنثق في راسي وكنبغي راسي وكنعطي التشجيع لراسي وكنبغي الاحترام وكنحترم راسي وكنقدر راسي. ايه يا خويا يخونها ولا ما يخونهاش ديك الساعه غتقول ليه الماء والشطابه لقى البحر. فهمتيها ولا ما فهمتيهاش؟ سكي كونط راه ماشي اننا نتحكموا في العالم، سكي كونط ونتحكموا في راسنا. ما عندناش لا ما نتحكموا في العالم، ما عندناش لا ما اننا نتحكموا في العقول ديال الناس الاخرين. ممكن نتلاقاو مع عقول ذكيه وممكن نتلاقاو مع عقول ديال ما كنبغيش نعاير انا الانسان بحيوان حيت بحال هاد الناس كيجيني الحيوان ارقى منهم. كاين اللي عنده عقل وكاين اللي عنده خريعه بالعربيه التعربيت باردون بور لو مو مي سي سا. هذاك اللي عنده هذاك في دماغه حنا ما عندناش فيه غرض. كنسوسو وكنصيفطوه في حالته كنعيشوا مع الناس اللي عندهم عقل في دماغهم. سي اوسي فاسيل كو بونجور. فهمتيني ولا ما فهمتينيش؟ باش تكون مرا اوجوردي كتحس بهادشي كامل سي اكوز دو شي واحد من هادوك الاول ممكن اللي نقص لها الثقه ديالها في راسها. ممكن شي واحد كان كيقول لها انت خايبه، ممكن شي واحد كان كيقول لها انت ما كتعرفيش تهضري، ممكن شي واحد كان كيقول لها انت ما زويناش. وبقى داكشي كيتراكم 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 لدرجه اوجوردي ولات كتخاف ان شي واحد يخرج لها من حياتها. سي مالوغو. سمعتي لا فوا ديالها؟ حنا تنضحكوا باش نبردوا عليها وليني راه كيضرب في القلب الاخ الكريم ديالي اخونا. الصراحه الا كان بحالكم غيخونني هانيه نلقاها سبه باش نفرتك معاه الجوق. خايفه انه غادي يمشي ويخليني بحال اللي داروا لي قبل منه. فريمون ما كنبقى ما تخافيش، ما كنبقى نخدم على خاطري، ما تخافيش شي حاجه. كنبقى شاده غير التليفون ونشوفوا امتى غادي يعيط
ولا نعاود نعيط ليه انايا ولا نصيفط ليه ميساج ولا فريمون لا ما لا نجي لا ابريسي بنتي راسي اني نولي بحال هكا لا اني نولي حبيبي في هاد لا ليطا هادي. لا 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 ما والله فريمون جي بيزوان دو لا حبيبه جي ديالي بيزوان لا دو كيلكان. لا لا جي لا بيزوان دو كيلكان اللي يعاونني اللي نخرج من هذا الشيء اللي لا انا فيه. غتخرجي من هادشي غتخرجي من حيت فريمون هادشي سا مفي مال هذا الشيء ولا غتخرجي من كيضرني هادشي بزاف وما tu عجبنيش es راسي forte et نكون tu vas le فيبل faire à ce point. tu es forte et سورتو tu في vas اون le faire ريلاسيون حيت جو سي با نقدر يكون ان نون في حياتي يقدر ما يكونش اون سي جامي هادشي ما كاتب ديال الله. ما بغيتش نكون هكا ما بغيتش نكون فيبل حبيبتي فريمون. انا عارفه راسي طولت عليك في الوديو ما بزاف طولتيش مي ليلى فريمون جيسبر تسمعيه وجيسبر انا تجاوبيني. سمعتو جو تيم بوك والله. انا جو تيم انا اي لاف يو اي لاف يو الحبيبه ديالي تنحبك وتنحمق عليك حتى انا وانت ماشي غير شانسوز انت عندك الزهر وانسانه زوينه وانسانه قلب ديالك بيض وانسانه تستحقي اي حاجه زوينه في الحياه. جو ne veux pas te voir comme ça je ne veux pas te voir pleurer oui tu as le droit de pleurer ملي كطلع عليك الدموع بزاف ديال الحوايج ولكن هذه تجربه دزتي منها بزاف ديال المرات كنتي ضحيه وجوردي انا كنتفاهم انا وياك انت ما بقيتيش ضحيه انت خصك تعلمي تحترمي راسك وخصك تعلمي انك تخلي حيز الخصوصيه في حياتك شي حوايج ديالك وشي حوايج تشاركيهم مع الناس من اليوم غادي تقبل ما تمشي تنعسي غديري طابلو لو فامو طابلو اللي كنقول لكم انا ديما شنو هما الحوايج اللي كيعجبوني في راسي وشنو هما الحوايج اللي ما كيعجبونيش في راسي ابارتيغ دو دومان كنديدلايني ونبدا ندير التغيير في الحياه ديالي كندير لراسي ان بلانين دو لا سيمين فوالا سو كو جو في دو تيل اور ا تيل اور فوالا سو كو جو في دو تيل اور ا تيل اور جو سور تيل جور اي تيل جور هاد النهار ما تنخرجش فيه واخا ما عرفت شكون عيط ليا كنجلس نديها في هذاك الشغل اللي كاين عندي ملي كنعطي لراسي الحياه ديالي ان سونس وملي كنخدم على راسي وتتكون الحياه ديالي مقاده كندوز نشوف ايوا ماشي مشكل انا بغيت تكون عندي علاقه اشنو انايا شنو علاش بغيت تكون عندي علاقه شنو هي لا فالور اجوتي ديال هذا الراجل اللي غادي يكون في حياتي ها اللي غيكون وها اللي غيكون وها اللي غيكون وها اللي غيكون بيان ايفيدامون باش اون بيرسون تعطيني هذا الشيء الحياه فيها النسبيات انا غير خصني نعطي شي حاجه اون كونتر بارتي اشنو جو سوي كابابل نعطي سا اي سا اي سا اي سا وانا كنبدا ندير لا ديبال ديالي تفهموا ولا ما تفهمناش باش الحياه ديالي تتكون مقاده تنكون عارفه راسي شكون انا ماليه وما عليا وعلاش انا كنقلب ماشي كنخرج للزنقه ونبدا نتصرفق بالواقع حتى نتلاقاك انا ونتعرف عليك عاد باش نعرف راسي معاك علاش كنقلب الوغ كو جافي طول طون باش نجلس انا مع راسي ونعرف راسي علاش كنقلب توتال بلا ما نخرج عندك تصرفقني عاد باش نعرف لا راسي با سا سكو جو ريشيرش كيلكو شوز دوطخ او ليو دو ما نضيع دوك لي سنتيمون في التخربيق غادي نخبيهم لراجلي ونخبيهم لوليداتي ونخبيهم الفرحات اللي كيستحقوا ونخبيهم الاشخاص اللي هما عزاز عليا كيستحقوا وخصني نقتنع عافاكم راه كنقيل كنقولها لمي كليونط لصحابي لصحاباتي الناس كاع اللي كنعرف في حياتي في الحياه كاين ان سول امور éternel et inconditionnel كاين حب واحد éternel et inconditionnel ما عمره ما كيتقادى ما عمره ما كيتغير وما فيه الشروط هو الحب ديال الوالدين لولادهم وديال الولاد لوالديهم اوترو شوز كتقدر تمشي كتقدر تبدل بكراهيه ما كايناش كتقدر تبدل بمجموعه من الامور حنا ما كنويوش الخيب في الناس ولكن الافات كاينين ملي كنعرف انا هذا المبدا هذا هنا فاش كنبدا نحترم الخصوصيه هنا فاش كنبدا كنقول انا عندي الحق نبغي كذا وحتى الشخص اللي قدامي عنده الحق يبغي كذا هنا فاش كنكون باغا نتناقش في موضوع ما كنجيش كنعطي لي غوبروش كنجي كنعطي لو تيتر ديال الموضوع وكنعطي الحل البديل واحد ولا جوج ولا ثلاثه ديال الحلول كوم سا جو دون لامبريسيون بنادم راه هو اللي عطى الحل كنعطينا عالو شوا اونتر ثلاثه ديال الحلول اللي هما اصلا مسلكيني زي كومبري سكو جو في دير او با بنادم كيخصو يخدم هذاك الدماغ ديالو قلتها لكم ديك النهار ربي عطالينا الدماغ عوضنا به على الحيوان باش نخدموه ونعرفوا نكونتروليو الحياه ديالنا ودائما وابدا كنتخيلوا الحياه ديالنا ككتاب حنا واحد لو رومان بغينا نكتبوه واحد الروايه بغينا نكتبوها ديال الحياه ديالنا ربي عطانا الفكره درتي كذا غتدخل جهنم درتي كذا غتدخل الجنه انا هي الكاتبه انا اللي كندير لي شابيتر
انا اللي كنكتب الادوار، انا اللي كنختار شكون غيمثل الادوار. تفهمنا ولا ما تفهمناش؟ ما نشوفكش كتبكي سلعفانه. tu n'es pas seul tu n'es pas seul tu n'es pas seul tu as des gens qui t'aiment. انا كنحماق عليك، حتى انا كنحبك وكنحماق عليك. جو في دو غرو بيزو من هنايا، وانتي زوينه وانتي فنه وانتي غديري عقلك وانتي غتخدمي على راسك وانتي غديفلوبي راسك وغتلاقاي مع فارس احلامك اللي في بالك اللي نفسك ما يجرحكش، وسوف يحبك وسوف يعطيك الحب والاهتمام اللي غتكون انتي الا باس كتعطيه لراسك وكتقيلي كتقوليه لراسك تو سامبلومون. جيسبر كو فهمتيني، حيت انا وحق الله الا كيضرني قلبي ملي كنبقى تنهضر بزاف، حيت انا تيكون بنادم يهضر بقى فيا. والله الله يعطيك العمى شهاب سيمو، شهاب سيمو الله يعطيك العمى ان شاء الله. تبقى تقول لي انا البريز هو اللي غنعطيك بيه لعينيك. البنات قولوا لها بلي نتوما تتبغيوها، ديروا لها القلوبه وقولوا لها بلي نتوما كتحبوها، وقولوا لها فورسايل، وقولوا لها الله يبدل عليك الساعه بخرى. ولا العظيم الحياه معادله بسيطه. لو جور لي تو كومونس ا بوزيتيفي اي تو كومونس ا فواغ الحياه بطريقه سهله وكتبدا تشوف لا بارتي اللي عامره في الكاس، وحق الله الا الحياه كتولي كتبان لك يا سلام. راه عايشي هاواي. ما تبقاوش تكومبليكيو الحياه جميله. كانوا كيقولوا لي الدراري شحال هادي واحد المثال وليني نسيت عليه. هادشي وحق الله العظيم الا سي مالوغو. حتى البنات كنشوف دي كومونتير خايبين ياك، وفاش كنشوف هادوك لي كومونتير خايبين جوستومون كنشوف شكون اللي كتب الكومونتير كطلع التصويره. والله العظيم الا سي مالوغو. وليدات صغار كيكتبوا دي كومونتير وحق الله الا ما عرفتش التربيه فين بقات. وحق الله الا سي مالوغو. ما يمكنش هادشي تي كومبرون ميو في لي لايف سور انستغرام ولا سور تيك توك سيرتو. هداكشي ديال الاغتصاب وداكشي ديال يطلعوا البنات حوايجهم في الزنقه، ما كتبقيش تشوكي فاش كتقراي لي كومونتير، حيت دي بسيكوبات كتشوفي لي كومونتير ديالهم. باردون. دي بسيكوبات كتشوفي لي كومونتير ديالهم نورمالمون البوليس خاصهم يجيو يديوهم من هادوك لي كومونتير. غير هادي كومونتير اللي فيهم تحريض على لاين، هادشي دي كومونتير واحد ما تيعرفكش وتيسب لك العروق ديال جدك اللي محال جدك واش عطيه حتى الوقت يكون شافو جدك ونضربو بالصنداله على وجهه ولا بالبلغه على وجهه. سي غراف وحق الله. عافاكم اللي عندها شي بروش واللي عندها شي بروشه تزير معاه في التربيه. والله هادو اللي كتلقاوهم كيسبوا كيقولوا الهضره الخايبه في لي لايف كنتحداكم دخلوا شوفوا لي بروفيل ديالهم ما فايتين 6 17 عام. ولا بحال هذاك خونا بالحيتو تعيط ليا مع 11 الليل في واتساب وحنا عيالات مجمعين مع بعضياتنا. كاينين وليدات كيتفرجوا فينا سا جون سوي سور اي سيغتين، مي كوميم كاين الا بغى يصيفط اونغيسترومون راه كيفهم الهضره اللي حنا قلناها. وبالحيتو قسما بالله البنات الا بالحيتو ولا بالقميجه وجالس بحال هكا زعما بغا يهيب عليا. انا غنشوف ديك القميجه وهو جالس بحال هكا ونقول او ماي جاد. دابا في نظرك انا حياه كنعطي هاد النصائح ودايره بحال هكا وبغيت نتسناك انت بالحيتك وبقميجتك تعيط ليا في الواتساب ولا تصيفط ليا بغيت نتعرف عليك. ماشي حرام عليك، كان ما احترمتي ليا الجمال ديالي ولا التجربه ديالي ولا الحياه ديالي باسرها. لا اختي المغرب ما عامرش بهم، كل بلاد فيها طوب وحجر. المغرب فيه طوب وحجر. كاينين رجاله الله يعمرها دار زوينين ومربيين ووالديهم مربينهم وكيحترموا النساء ووالدينهم نساء ومربينهم نساء وعندهم خواتات نساء وعندهم نساء في عائلاتهم اللي كيحترموهم وكيبغيوهم. وكاينين حناكير، هذوك الحناكير هما اللي من كنهضر لك حناكير. والله العظيم دخلي تشوفي في تيك توك تتلقاي واحد شي بنيته زويونه ما دارت ليه حتى شي حاجه ولا شي مسيني ماشي حنكوره. راه ما كاينينش على الرجال، راه كاينين عيالات عندهم هاد المشكل هذا، عندهم هاد العقده. كتجلس كتغرق لما فين هي اختي لا سوليداريتي فيمينين؟ واش انت مراه جالسه كتشرحي في مراه ملي غتكوني خارجه ونقول لك واحد في الزنقه بغيتينا ندافعوا عليك غنديروا ندافعوا عليك وانت الاولى جرحتي في وحده اخرى. شويه ديال الاحترام. لي زونفون هذا هو جهد اللي ما بغا يبات. جو في اسيي دو فير لو مونتاج لهاد لو لايف باش نحطو ليكم
تهلاو ليا فراسكم، تنبغيكم وتنحماق عليكم. اي تري تري بيانتو. ما عرفتش من النهار هذا لو لاندي ايوا حنا عند الله، ممكن يهديني الله ندير شي لايف نهار الخميس، والله الا جو غوبخوند لي لايف وحق الله، غير الحياه ما كتساعدنيش. المهم انا غنحاول. انا غنحاول. تهلاو ليا فراسكم. جو vous tiens au courant par rapport لهاديك لا conférence dont je vous ai parlé. Je vous fais de gros bisous. Je vous souhaite une bonne nuit. Prenez soin de vous. ما تنساوش راسكم ثم راسكم ثم راسكم. عاد باش الناس فاقد الشيء لا يعطيه. تصبحوا على خير والله يصبحكم فرحة الله.